شبيك اخي، هبلت في مخك انت ولا شنو حكايتك؟ هاك تقول في حاجات متناقضه، انت مرة تقول لي هكا ومرة تقول لي هكا. مش كل شيء يتنسى، مش كل شيء يتنسى، فما حاجات يتكتبوا في التاريخ ويقعدوا في التاريخ quand même. معناها تصور انا نرجع معناها اول رئيسة جمهورية في تونس وفي العالم العربي، مش حاجه معناها، فهمت؟ مش كل شيء يتنسى، مش كل شيء. في des échos، الاتحاد والنهضة عاملين اجتماع والأحزاب ويقراو في statut باش يخرجوا موقف من statut. في بالك في des échos، الاتحاد والنهضة عاملين اجتماع والأحزاب ويقراو في statut باش يخرجوا موقف من statut، والله. Justement برشا عباد تضرب فيه. صحيح، ليه وما كانش يتوقعها، معناها جيتو ما زملة معناها. اي. اي، معناها وعلاش شربتوا بها في انتخابات مكرون؟ والله العظيم غريبة. صبري، انت تعرف عاد، والله بالحق ما رقدتش البارح، قعدت نخمم وقمت اليوم كتبت statut. والله حالك هو. كهو انا راني قلت لك الاتحاد والنهضة والجماعة الاخرين كالأحزاب bien sûr باش يحاولوا ياخذوه ويستغلوه، ça c'est sûr. Certainement، certainement. وناس يطلبوا فيا وانتي ça va، لاباس، وشنو اللي صار وش فما، وانتي en sécurité في باريس، وانتي درا شنيا. قلت لهم لاباس، والله لاباس. باش نقعد نحكي بال statut هذايا، كيفاش نقول لك، انا نتسمى engagée راهو، je ne peux plus faire marche arrière معناتها.